جزى الله أهل النهروانية رضاءه وما فوق مرضات الإله أجور كما جاهدوا في الله حق جهاده وقاموا بما يرضى وفيه أبيروا وماتوا كراما قانتين وكلهم على الموت صبار هناك شكور شراة سرات لا يخط غبارهم وإن أبلجت فوق الأمور أمور إذا انتهكت من دين الإسلام حرمة فليس لهم عيش هناك قرير كرام شداد الغار في ذات ربهم على كل حال والمحب غيور نفوسهم حيث ابتلوا وجه ربهم قرابين منهم قدمت ونذور ندين لوجه الله طوعا بحبهم وما شنآن الملحدين مضير هم القوم بلتهم مخافة ربهم ودارت عليهم أباطل وظهور فلا باح الروح الإلهي ربعهم ولا فارقتهم رحمة وحضور وإخوانهم أهل النخيلة بعدهم وأتباعهم حتى يقوم نشور ولا زال منهل السلام عليهم ترادف آصال به وبكور وأدخلهم دار السلام إلههم جميعا عليهم نضارة وسرور وأدخلهم دار السلام إلههم جميعا عليهم نضارة وسرور